احنا طول الوقت بنقدر الشباشب. عندك مثلا في البيت في شبشب بابا الجلد الاسود ده، الشبشب ده اللي بتحس في اوقات كتير ان بابا بيعامله احسن منك انت شخصيا، تبقى ليلتك سودة سودة لو فكرت بس ان انت تاخده لفه كده او تنزل بس تجيب طلب من تحت البيت. شبشب ماما، شبشب ماما بقى ليه معامله كده ومدلول تاني خالص. هو سلاح في المقام الاول قبل ما يكون وسيله بتتمشى بيها في الشقه، بتستخدمه طول الوقت وسيله تهديد مرعبه عن اي تصرف مش جاي على مزاجها. تلاقيه بقدره قادر طرف الهوا كده ونزل طرقه على الحته اللي بتلسع جنب الكليه اليمين. شبشبك انت بقى، شبشبك انت بقى تحسه اكتر حاجه في الوجود يستاهل يتقال عليها مداس. يعني ده لأسباب كتير الحقيقة مداس. تلاقي مثلا الحاج كسل كده يروح يجيب شبشب الحمام بتاعه اللي مخبيه تحت السرير ده، فيروح واخد شبشبك لف. أخوك الصغير بقى لسه ما جابولوش شبشب مقاس رجليه يعني اللي برطشت على الشبشب بتاعه، تركب مع سواق تاكسي في عربية شاهين فتلاقيه معلق شبشب في مراية العربية كده وعمال يخبط في دماغك، فتقول له إيه ده يا اسطى ده؟ فيقول لك لا مؤاخذة بس برونز ده لزوم العين والحسد. فتبقى أنت هتموت، تقول له حاجة يحسدوك عليها حاجة، ده إحنا كحيانين كلنا. فبتكتمها كده في قلبك بس برضو ما جاتش عليه يعني، وتفضل علاقتك بالشبشب عماله تتدهور وتتدهور لحد لما بتكبر كده بتلاقي الشنب خط في وشك وتقرر ان انت تتجوز. ونقول بس بقى خلاص كده، خلاص يا معلم انا من النهارده كائن عشوائي، يعني انا هحضن سيراميك الشقه كله ببطن رجلي، ما حدش ليه حاجه عندي. بس انت بقى يا معلم ما بتبقاش واخد بالك ان انت داخل على اخطر شبشب ممكن تقابله في حياتك، شبشب المدام. عارفه ده احمد؟ ده الشبشب بقى اللي اصحابك كلهم بيعايروك برفعته. تبقى انت قاعد كده معاهم على القهوه في الويك اند ماسك في ايدك كوبايه الحلبسه ليله شتويه جميله وبتلعب بقى 10 طاوله وصوتك بقى عمال يجلجل مع كل خانه محبوسه حلوه كده بتقع تحت قواشيطك، واول ما الهانم تتصل بيك وشك بيجيب الوان، تروح انت متنفض كده ويجي لك الرعشه كده يقف حبالك الصوتيه. ساعتها بقى بتكتشف ان الشبشب وراك فين مطروح، وان هو مش مجرد حاجه انت بتلبسها في رجلك لزوم الروشنه يعني، ويفضل بقى الشبشب ده بالنسبه لك اسلوب حياه. يا انت يا بني ادم، يا بني ادم ما تفتح يا بني ادم، هنزل انسل الشبشب ده على دماغك. لا اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه واتشت، ما تخليش حاجه تفوتك.